بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء. فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. الآيات من سورة آل عمران، وما زال سياق الآيات في بيان هذه الحكم والمواعظ والاعتبارات والدروس المستفادة من غزوة أحد. مضى في الآيات السابقة أن الله تبارك وتعالى قد هون على النبي وقد خفف عنه حزنه الشديد على الكفار الذين يرتكبون هذه الجرائم الكبرى في حربهم لله وحربهم لرسوله، وأن هذا مآله إلى خسارهم ودمارهم. وكان النبي يشق عليه هذا إشفاقا حتى على الكفار مما هم فيه. فهنا هون الله تبارك وتعالى عليه وقال له: ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر، يسرعون السير فيه، إنهم لن يضروا الله شيئا. يريد الله أن لا يجعل لهم حظا في الآخرة، أن هذه مشيئة الرب تبارك وتعالى، أن الله تبارك وتعالى لا يريد أن يجعلهم من أهل الجنة في نهاية المطاف، أن لا لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. هذه إرادة الرب تبارك وتعالى ومشيئته فيهم بكفرهم وعنادهم ومسارعتهم في الصد عن سبيل الله وحرب الله وحرب رسوله. ثم أكد الله تبارك وتعالى هذا المعنى فقال: إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. إن الذين اشتروا الكفر أخذوه، بالإيمان دفعوه، الإيمان هو الذي دفعوه لا يريدونه، وأخذوا الكفر بدلا عنه. لن يضروا الله شيئا، لن يضروا الله شيئا. فالرب تبارك وتعالى هو الإله الرب المحمود بذاته الغني عن كل خلقه سبحانه وتعالى، لا يعوزه شيء ولا يحتاج إلى شيء ولا يفتقر إلى شيء سبحانه وتعالى، ولا يضره شيء. لو كل أهل السماوات والأرض على قلب رجل واحد في الكفر فإنهم لا يضروا الله تبارك وتعالى شيئا ولا يضرون إلا أنفسهم. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. فالله تبارك وتعالى فوق الضر وفوق النفع، لا هو القاهر فوق عباده سبحانه وتعالى، لا يستطيع أحد ضره جل وعلا. فهذا الذي نأى بنفسه عن الإيمان وحارب الله وحارب رسوله، هذا ما ضر إلى نفسه. أمر الله نافذ ومشيئته نافذة سبحانه وتعالى، ولا يستطيع أن يعوق شيئا يريده الله تبارك وتعالى، لا بد أن يكون ما أراد الله تبارك وتعالى. فهذا يضر نفسه، هذا الذي يختار الكفر ويفعله إنما يجر الشر والضرر إلى نفسه وليس إلى الرب جل وعلا. إن الذين اشتروا الكفر أخذوه، وهذا هو سبب عقوبتهم. فهم الذين أرادوا هذا الكفر وأخذوه، اشتروا الكفر أخذوه، وذلك أنهم أحبوه وأرادوه ودفعوا الإيمان
عن أنفسهم لا يريدونه، اشتروا الكفر بالإيمان، علم الإيمان في متناول اليد يستطيعون أخذه، والإيمان هذا الرسول موجود، هذه دعوة الله موجودة، هم يعلمون أن هذا صدق فلكنهم لا يريدونه. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. يخبر سبحانه وتعالى أن لهؤلاء لهم عذاب أليم مؤلم، عذاب النار عياذا بالله. ثم قال جل وعلا: ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. هذا طبعا ظن الكافر أنه يأتيه الوقت منتصر، يمد بالمال، يمد بالجاه، فيرى أن الأمر كأنه بيده، وكأن المقادير تجري يعني لإسعاده وإعزازه. قال جل وعلا: ولا يحسبن، لا يظنن الذين كفروا أنما نملي لهم الإملال هو الإمهال وإطالة الحبل، إطالة الأمد، وهم يسيروا في الكفر، يكفر ويعتدي ويحارب الله ويحارب رسوله، ومع ذلك يمد بالمال ويظل في قوته وينتصر بعد ذلك، فيظن أن الأمر له، وأن الأمر ليس لله سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم. هذا ما هو خير، إنه والله نال مالا وجاها وانتصر على رسول الله وأمد له في الحياة مع كفره وعناده، هذا ما هو خير له، هذا ليس خيرا له. إنما نملي لهم ليزدادوا إثما، إنما نملي لهم نمهلهم ولا نعجل لهم العقوبة لتزداد آثامهم. ليزدادوا إثما، الجرائم تكثر جرائمهم، وبالتالي يكثر بكاؤهم غدا ويكثر ندمهم، تكثر عقوبتهم. ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ذكر العذاب هنا بأنه مهين، يعني ذو إهانة. العذاب، عذاب الله وصف بالألم لحرقته وشدته، نار، يعذب بالنار، وصف بأنه مهين، إذلال، في إذلال، فإنه لا يذهب في النار هكذا على قدميه، وإنما يذهب على وجهه، يدع، يوم يدعون إلى نار جهنم دعا، فيؤخذ بالنواصي والأقدام، يؤخذ بناصيته يعني ويلقى في النار، يسحب من رجله ويلقى في النار، يوم يسحبون في النار على وجوههم، فلا يكتفى بعذاب النار المؤلم ولكن يسحب فيها على وجهه، فهذه إهانة، يقرع بصنوف التقريع، ذق إنك أنت العزيز الكريم. فالله يخبر بأنه لهم عذاب مهين، يعني يهانون فيه بكل صنوف الإهانات. ثم وجه الله بعد ذلك الخطاب إلى المؤمنين مرة ثانية، الخطاب إلى أهل الإيمان وعلاج هذه القضية التي أثرت في النفوس، قضية الهزيمة يوم أحد. قال جل وعلا لأهل الإيمان: ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. ما كان الله، يعني هذا أمر لا يكون ولا ينبغي ولا يمكن أن يستمر. ما كان الله ليذر المؤمنين، ليترك المؤمنين على ما أنتم عليه، مؤمنون ومنافقون صف واحد موجود، لا بد أن يتميز هذا، ولا بد أن يظهر أهل الإيمان على الحقيقة وأهل النفاق، لأن أهل النفاق كفار مستترون مختبئون مع أهل الإيمان. فالله تبارك وتعالى يقول: ليس من سنته ولا الشأن عنده أن يجعل هؤلاء المتلبسون بالإيمان ظاهرا وهم كفار في حقيقتهم، يجعلهم مختبئين في أهل الإيمان، ولا يميز صفهم عنهم حتى يعرفوا. ما كان الله ليترك المؤمنين على ما أنتم عليه، مجتمعين كفار في وسطكم، حتى يميز الخبيث من الطيب، حتى يميز الخبيث أهل النفاق من الطيب أهل الإيمان.
ثم قال جل وعلا: وما كان الله ليطلعكم على الغيب. أيضا لم يكن الله تبارك وتعالى ليطلعكم على الغيب فيوحي إليكم بيقول لكم ترى فلان وفلان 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 هؤلاء منافقون مستترون. هذا ليس أيضا يعني ما هو من سنة الله تبارك وتعالى وما هو من الشأن عنده، لأن الاطلاع على الغيب هذا لا يطلع الله تبارك وتعالى عليه يعني إلا من اقتضى من رسول ولأمر ولحكمة يريدها الله تبارك وتعالى. حتى المنافقين في أول الأمر ما كان النبي يعلمهم صلوات الله وسلم حتى علمه الله، وأعلم الله نبيه النبي يعني بذاته ليكون في حكمة هنا، والنبي لم يشع يعني علم المنافقين في المؤمنين جميعا، وإنما خص به رجلا واحدا منهم وهو حذيفة رضي الله تعالى عنه، فكان عنده سر النبي في هذا الأمر. وقد قال الله تبارك وتعالى لنبيه: وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مرضوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين. فأخبر الله تبارك وتعالى بأن النبي ذاته صلى الله عليه وسلم لا يعلم أهل النفاق كلهم الذين كانوا معه. قال: لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. فالرب تبارك وتعالى يقول لأهل الإيمان بأنه أراد أن يظهر المنافقين أمامكم عيانا، يظهر. تأتي المحنة، تأتي الشدة في أحد، فعند ذلك لا يصبر المنافق يروحوا للقتال ويقتلوا هكذا وهم لا بد أن يظهروا بقى نفاقهم، وأن يقول قائلهم: على ما نقتل أنفسنا، يرجعوا فيتميز الصف، يرجعوا عن القتال فيظهروا. كذلك تقع المعركة وتقع الجراحة، بعدين خلاص يطلع بقى يخرج نفاقهم. هذا يقول: يا ليت لنا من يذهب ويأخذ لنا أمان من أبي سفيان، والثاني يهرب إلى هنا، والثالث يهرب إلى هناك. خلاص، فعند ذلك يظهرون ويتضحون ويعرفهم أهل الإيمان. هذه مواقف عرفهم. وأما أهل الصبر واليقين خلاص عرفوا كذلك. هذا أنس بن النضر الذي يقول لبعض الصحابة الذين فروا: وين رايحين؟ يقول: قتل محمد. يقول: وما تفعلون بالحياة بعده؟ ايش تسوى الحياة بعد النبي صلى الله عليه وسلم؟ ثم يقول: يا سعد، يقول لسعد بن معاذ: الجنة ورب الكعبة إني لأجد ريحها من دون أحد. ويقاتل، يذهب يقاتل. هذا حمزة، هذا عبد الله بن جبير، يقول: وين تروحوا؟ الرسول مسككم هذا المكان، لا تخرجوا لا تبرحوا. بعضهم يقول: لا خلاص الغنيمة الناس راحوا، فيذهب. فعند ذلك يظهر كل أحد. ففي هذه الفتنة خلاص تتحدد المواقف، ويظهر أهل الإيمان على الحقيقة، أهل الكفر والنفاق يظهروا تماما، الذي فيه كذلك نوع من الضعف يظهر كذلك. فالله تبارك وتعالى يقول: ما كان الله ليظهر المؤمنين على ما أنتم عليه. يظل الناس هكذا، الصف مستتر، منافقون يعيشون مع المؤمنين، ومؤمن قوي الإيمان ومؤمن ضعيف الإيمان، ولا يأتي ما يميز هذا ولا ذاك. لا، ما يستقر هذا، لا يستقر. نعم الله يعلم هذا المؤمن على الحقيقة وهذا، لكن الله لا يحاسب الناس بحسب علمه سبحانه وتعالى، بل بحسب ما يظهر يعني في هذه الدنيا في مقام العمل، فيحاسب على هذا. وإلا لو كان لم تأتي محن تميز الصفوف، فإنه يمكن يوم القيامة إذا أراد الله تبارك وتعالى أن يدخل هذا العبد إلى أعلى عليين في الجنة، لأن الله يعلم منه الإيمان الصادق من قلبه. وهذا واحد ثاني كان منافق لكنه مستور، يقول له يعني يدخله النار، أو يدخله هذا ضعيف الإيمان يدخله رتبة أقل من رتبة ذاك. يقول: لا يا رب، أنا وين؟ أنا كنت معه، كنا جميعا مع بعض، وكنا نصلي سويا، وكنا عملنا واحد. فيحتج بهذا. ما طبعا الله لن يحاسبه عند ذلك، يقول: لا، أنا أعلم من قلبك ومن ديت أنك كنت أقل إيمانا من هذا، ولذلك هذا أنزله هذا المنزل وأنزلك هذا المنزل. يكون يحتج على الرب جل وعلا. لذلك أخبر الله تبارك وتعالى بأن هذه الدرجات التي ينالها أهل الإيمان في الجنة، والدركات التي ينالها أهل الكفر في النار، لا بد أن لا ينالها من ينالها، لا ينزل كل إنسان منزلته إلا بظهور العمل في هذه الدنيا. والعمل هذا
لا يظهره إلا هذه المحن والابتلاءات. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، حتى يأخذ كل واحد بعدين أجره الذي يستحقه يوم القيامة. هذه واحدة. وكذلك يتميز صف المؤمنين ليحذروا هؤلاء المنافقين، قد يقلدوهم المناصب، يضعوهم في الأماكن وهم منافقون. هذا خطر، هذا خطر على أهل الإيمان. فلذلك أيضا فيه مصالح كثيرة من أن يعرف المنافقون في الدنيا، لأن هذا فيه مصالح عظيمة لأهل الإيمان. فلذلك الله أخبر بهذا على أن هذا ليس من الشأن ولا من الحال ولا من السنة عند الله عز وجل. هذه الآية عظيمة في بيان أن هذا ما يمكن أن يكون. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، يعني أن هذا لا يكون لله أبدا، يعني كأن هذا كأنه في سنة الله لا يكون. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فهو يطلعهم على الغيب. يعني هذا الغيب إنما هو خاص بالله تبارك وتعالى، ولا يطلع الله تبارك وتعالى على غيبه إلا من شاء من رسله. فآمنوا بالله ورسله، فآمنوا بالله ورسله وسلموا الأمر لله تبارك وتعالى. وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. إن تؤمنوا بالله تبارك وتعالى وتتقوا الله تبارك وتعالى فاعلموا أن لكم أجر عظيم عند الله تبارك وتعالى. ثم قال جل وعلا: ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم. الجهاد يعني محرقة للمال، لأنه لا جهاد إلا بالمال. المال هو قوام الجهاد في سبيل الله، لأن الجهاد هو عدة الحرب، هو زاد المجاهد، هو ظهره الذي يركب، هو يعني الأفراس، هو الركاب. هذا فلا قيام للجهاد إلا بالمال. والمال تخرج الغزوة فتستهلك، يقتل بشر، تعقر يعني الأفراس، تذهب الأموال، تهلك. وقد يكون هذا في ساعة واحدة، يعني في معركة واحدة يذهب هذا، وتحتاج إلى تجديد عدة من جديد. فالحرب هي أكبر يعني باب لأخذ المال، وهي تحتاج إنفاق، لابد تحتاج إنفاق، ولا حرب يعني بدون نفقة في سبيل الله. وكأن الله يعد أهل الإيمان إلى أن طريق البذل لسه طويل وواسع. قال جل وعلا: ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم. هذا تحذير من أن يبخل يعني مسلم بماله عن سبيل الله. ولا يحسبن الذين يبخلون، البخل هو الإمساك والشح، بما آتاهم الله من فضله. أن تبخل مش بمالك أنت، بمال الله، يعني هذا مال الله الذي آتاك. بما آتاهم الله من فضله، تبخل أن تنفق مال الله الذي عندك، هو عارية والله هو الذي أعطاكه سبحانه وتعالى. بما آتاهم الله من فضله من إحسانه وجوده سبحانه وتعالى هو خيرا له، يعني هذا يفكرون أنه خير أنه يخزن ويحفظ هذا المال. قال جل وعلا: بل هو شر له. بل إمساك المال هذا الزائد عن الجهاد في سبيل الله شر لصاحبه. ثم قال جل وعلا مبين شلون حيكون شر، قال: سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. طوق، ويطوقون ما بخلوا به، الذي بخلوا به سيطوقونه طوق يوم القيامة. ليته طوق من هذا الذهب والفضة بارد، وإنما يتحول ذهبه وفضته، هذا كنزه، إلى ثعبان شجاع أقرع. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما من صاحب ذهب ولا فضة لا يؤدي زكاتهما، أو لا يؤدي زكاته، من صاحب كنز لا يؤدي زكاته إلا مثل له كنزه يوم القيامة شجاعا أقرع يأخذ بلهزمتيه.
يعني يطوقه ويرسل أنيابه إلى لهزمتي شدقيه، كلا الشدقين، ثم يمسكه من شدقيه ويقول له: أنا مالك، أنا كنزك، يعني أنا المال الذي كنزتني في الدنيا، أنا كنزك. انظروا العقوبة الشديدة، يبقى معها خير، يبقى لو أنفقه وتخلص منه في الدنيا يبقى كان خيرا له. أما يكنزه علشان يسمن ويقوي ويكبر، هذا الثعبان الذي يأخذه على هذا النحو ده. وفي الحديث الآخر: ما من صاحب ذهب وفضة لا يؤدي زكاتهما إلا صفحت له يوم القيامة صفائح فيحمى عليها في نار جهنم. تصفح صفائح عشان تتسع، يحمى عليها في نار جهنم، ثم يكوى بها جبينه وجنباه وظهره في يوم كان مقداره 50,000 سنة، ثم يرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. هذا المسلم الذي لا يؤدي هذه الزكاة. وما من صاحب إبل لا يؤدي زكاتها إلا جيء بها يوم القيامة أوفر ما كانت، لا يغادر منها فصيل، يعني ما في فصيل اللي هو الذي انفصل عن أمه بعد الرضاع أبو 2 ما يغادر، بل يأتي كل الإبل أكثر ما كانت، أكبر عدد وصلوا في حياته. ثم يبطح لها بقاع قرحر، هذا صاحبها يبطح لها. البطح هو أن يعني يلقى على بطنه بقاع قرقر، يعني أرض يابسة، ثم يعني تمر عليه، تطأه بأخفافها وتعضه بأنيابها، كلما مر عليه أخراها رد عليه أولاه، فتدور عليه من أول يعني بعير فيها إلى آخر فصيل فيها، كلما مر عليه أخراها آخر واحد رد عليه أولاها في يوم كان مقداره 50,000 سنة، ثم يرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. وجاء في الحديث كذلك أن صاحب الكنز يأتي يوم القيامة ثعبان يتبعه في المحشر، يركض وراءه فيهرب منه، فيقول له: تعال خذ كنزك عندي. الثعبان يخاطبه يقول له: كنزك عندي، كنزك مالك عندي. يقول النبي: فلا يجد له بدا من أن يرجع، لأنه يروح وين ما يروح وراء. يقول له: لن أتركك، كنزك عندي، تعال خذه. ثم يفتح له فمه فينظر، فإذا كنزه بالفعل اللي كان حطه في الدنيا، يعني سبائكه الذهبية، نقوده، أمواله، موجودة في داخل بطن الثعبان، يتمثل له، فيرى أنه يعني خلص حاله، يروح يأخذ حتى يخرج كنزه ويتخلص. فإذا جاء إليه أدخل يده ليخرج هذا الكنز، قضم على يده وأمسك به، ويظل يأخذ بعد ذلك بشدقه ويقول له: أنا مالك، أنا كنزك، أنا هذا الثعبان، أنا مالك، أنا كنزك. فهذه أمر عظيم. فالله يقول سبحانه وتعالى: ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم. لا يظنون أن كنز المال ويعني ادخاره وعدم إخراجه في سبيل الله هذا خير لهم، لا، بل هو شر لهم، ثم هذا سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. ولله ميراث السماوات والأرض. الله غني، الله هو الغني سبحانه وتعالى، كل ما في السماوات والأرض هي ملك لله، ميراث لله تبارك وتعالى، ليس عن أحد يعني سبق هذا، بل سمي أنه ميراث إما لأنه يعني يمول الجميع وكل شيء يعود إليه سبحانه وتعالى، فهي تشبيه لهذا بأنه ميراث. والملك ملك من يملك في الدنيا ملك مؤقت، أو ميراث على أنه ملك، لأن قد يطلق الميراث على أنه ملك ثابت لله تبارك وتعالى، وذلك أنه ملكه، هو الذي أنشاه، وهو الذي أوجده، وهو الذي يعطي منه من شاء أن يعطي سبحانه وتعالى ما شاء. فالله له ميراث السماوات والأرض، إذن الله هو الغني، فأنت عندما تعطي من مال الله تبارك وتعالى الذي آتاك. الله بما تعملون خبير. تحذير عظيم. والله بما تعملون خبير، يعني بتخبي وين؟
تخفي وين؟ الخبرة هي أدق العلم، يعني خبير بكل عملك. فلا تظن أن الله تبارك وتعالى أنك عندما تخفي هذا المال تقول الله ما عندي والله كذا، إن هذا قد خفي على الرب تبارك وتعالى. والله بما تعملون خبير. كانت هذه الآية هي آخر الآيات التي نزلت في سياق غزوة أحد، هذه الغزوة العظيمة التي وإن كان فيها ما فيها من الألم والجراحة والمشقة التي نالت المسلمين وأصابت الكل بما فيهم النبي صلوات الله والسلام عليه، فإن النبي لم يشج ولم يحصل له هذا الجراحة في أي وقت من الأوقات كما حصل هذا. بل أشق يوم مر على النبي صلى الله عليه وسلم هو يوم أحد، أشق منه يوم واحد فقط وهو يوم الطائف. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم عندما وقف على عمه حمزة وقد مثل به قال لم أقف يوما هو أغيظ لي من هذا. وقالت له أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها عائشة الفقيهة العالمة الصديقة بنت الصديق يا رسول الله هل مضى عليك يوم أشد من يوم أحد؟ فقال صلى الله عليه وسلم لقد لقيت من قومك ما لقيت. كلمة النبي هذه قال لقد لقيت من قومك قريش ما لقيت، يعني أيام طويلة من الأذى نال النبي صلى الله عليه وسلم. وكان أشد ما لقيت يوم الطائف، قال أشد شيء لقيته يعني يوم الطائف، يوم عرضت نفسي على أبناء عبد ليل. عرض النبي نفسه على أبناء عبد النبي صلى الله عليه وسلم. رسول رب العالمين يعرض نفسه على أبناء عبد ليل، يقول لهم احموني، يعني أنا جئت طالب حماية ما أطلب شيء. وهذه كان شأن يعني من شأن العرب كانوا يفتخرون بأنهم يجيرون المستجير ويحمون الضعيف، ومن التجأ إليهم أجاروه. يقول لك أنا مستجير يعني داخل في حماك احمني، بيقول له فقط يعني احموني حتى أبلغ رسالة ربي، أنا رسول من الله وأطلب منكم فقط بأنكم يعني أهل جاه وأهل مكانة ولكم سمعة في الجزيرة، فقط احموني حتى يعني أبلغ رسالة ربي، قومي آذوني، يعني قريش قامت في وجهي تمنعني من أن أبلغ الكلمة فاحموني. فيقول له واحد أنت رسول الله؟ يقول له شوف لئن كنت يعني رسول الله حقا فأنت أكبر من أن أكلمك، وإن كنت كاذبا فأنت أحقر من أن أكلمك. الله أكبر. والثاني يقول له أما وجد الله غيرك يعني رسولا ليرسله؟ يقول له ربنا ما حصل واحد تاني ديت. والثالث يستهزئ به بمثل هذا، والنبي في حال من الضعف يخرج من مكة إلى الطائف سيرا على الأقدام، ليس عنده دابة يركبها صلوات الله والسلام عليه، ولذلك استهزأ به هؤلاء وقالوا إذا كان ربنا أنت رسول الله وين جعل لك يا أخي؟ قال له خليه يجعل لك كنز يغنيك عن السؤال، يرسل معك جماعة من الملائكة يحمونك. وخاطبوه بهذا. يقول خرجت النبي يقول صلى الله عليه وسلم فخرجت مهموما فلم أستفق إلا وأنا في قرن الثعالب. وقرن الثعالب هي قرن المنازل التي تسمى الآن قرن المنازل، مكان يعني الإحرام.
الميقات الذي وقته الله تبارك وتعالى لأهل نجد، وهو مكان معروف الآن. يقول ما استفقت إلا هناك بعدما مشى هذا. يقول فجلست فإذا ملك الجبال قائم، أديت جبريل أتاني فقال لي إن الله قد نظر إليك وما رد يعني به قومك عليك، وإنه قد أرسل معي ملك الجبال فمره بما تشاء. فقال ملك الجبال يقترح على النبي صلى الله عليه وسلم العقوبة التي ينزلها بهؤلاء المجرمين. قال له مرني أطبق عليهم الأخشبين. يعني هذا ملك الجبال الله يرسله بإشارة ينسف جبلا يحطم يده. فقال مرني فلأطبق عليهم الأخشبين، يعني جبل مكة أطبقها عليهم أنهيهم. فقال صلى الله عليه وسلم أرجو أن يخرج الله من ظهورهم من يعبد الله ولا يشرك به شيئا. انتظر. الشاهد أن النبي صلى الله عليه وسلم صبر هذا الصبر. كان يوم أحد هو اليوم الشديد الثاني من أيام النبي العصيبة صلوات الله وسلامه عليه. هذه الغزوة التي كانت فيها هذه الآلام الشديدة لأهل الإسلام كانت برد وسلام ورحمة، دروس عظيمة. مضى بنا 60 آية من آيات هذا القرآن، خطاب عظيم من الرب تبارك وتعالى مسح فيه الآلام، فتح آفاق عظيمة من البشرى والراحة والطمأنينة، جعلت من لم يكن في أحد يقول ليتني كنت فيها، من لم يستشهد يقول ليتني لقيت الشهادة، من ناله شيء من الجراحة فرح أشد الفرح أن يكون قد ناله ما ناله. كلام الرب العظيم في هذا الدرس الذي هو من أعظم دروس الإسلام، غزوة أحد. أسأل الله تبارك وتعالى أن يردنا إليه ردا جميلا. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبيه الكريم صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.